السلام عليكم حبيباتي، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جبت لكم غراتا تجي هايله باللحم المفروم. ما عندكش اللحم مفروم تقدري تستبدليه باي حاجه عندك. عندي هنا اول حاجه البطاطا، كنت قشرتها وغسلتها وقصيتها مكعبات كيما هكا، يعني الكميه اللي حبيتي ديريها نتيا. تحبي بزاف ديري بزاف. حبيت نشكر حبيبتي ام وليد، نقولها شكرا بزاف بزاف على البوست. قولها ربي ان شاء الله يحفظ لك وليداتك وفي ميزان حسناتك ان شاء الله. عندي هنايا شويه ملح، نحطوا الملح تاعنا. البطاطا يعني كي تملحيها خير، لو كان تنساي ما تملحيهاش يعني مش مليحه، يعني تملحيها بلا تقليها هكا. عندي هنا اللحم مفروم، هنا عندي قيمه ب20,000. كنت درتو في شويه زبده مع الملح، فلفل اسود، زوج فصوص توم، شويه معدنوس. انا ما كترتش باسكو ولادي ما يحبوهاش. عندي كاس حليب، وعندي واحد ياغورت طبيعي هكا. نحطو هنا شويه ملح. البيض يعني على حسب يعني العائله تاعك. انا درت 2 بيضات ونخلطهم مليح مليح هكا. راح تجيك الكغاطه هذه راح تجيك طريه، ما تجيكش شايحه، يعني تقدري تاكليها وهي طريه هكا. نربي فوقها شويه فرماج. ما عندكش هذا تقدري ديري اي نوع مثلثات ولا كيما تحبي. ها هي نجيب هنايا البطاطا تاعي ولا المول تاعي، ما ندهنوش باسكو ديجا البطاطا راهي مقليه. ها هي نحط البطاطا تاعي، جعلتو نسيتو هكا، ونروح نصب هذاك الخليط اللي درتو فوق البطاطا تاعي. يعني وصفه هايله والله، تهبل تهبل هكا. نصبها هكا من فوقها، ولا تقدري ديري يعني كوش تاع بطاطا كتعود عندك بزاف، كوش بطاطا ومن بعد تصبي هذيك لاصوص هذيك وزيدي تغطيها بالبطاطا. انا يعني درت بطاطا، درت غير شويه كما تشوفوا البطاطا زيت غلات ربي يجيب الخير ان شاء الله. هكا راح نحط الجبن هكا من فوق، تقدري ترابي فوقو يعني اللي عندك انت، ماشي شرط انك تجيبي اي نوع تاع يعني جبن ترابيه ولا. انا عندي هنا شويه راح نحط غير شويه من فوق. وشعلت الفرن تاعي، راح نحطها يعني الفرن تاعي يكون سخون ونطفي، يعني شعل من تحت ونطفي ونخليه من فوق شاعل. باكي تحطيها هذيك العظم تاعك يطيب ما يبقاش خضر، يعني تشعلي عليها من قبل ما تحطي المول، تشعلي من تحت ومن بعد تطفي وتشعلي من فوق وتحطي المول تاعك. نتمنى ان شاء الله تجربوها وتعجبكم. ودوك ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، حبكم بزاف بزاف.